يا الله، نقول بسم الله ونيجي وياكم هالمرة ويا شلون نقدم من خلال تطبيق هيبك لطلاب السادس الإعدادي سواء العلمي أو الأدبي. راح نوضح لكم بهذا الفيديو إن شاء الله طريقة التقديم، لأنه هاي الطلاب كتبوا لي سواء باليوتيوب أو حتى بالتيك توك، دكتور وضح لنا شلون نقدم. عيني، هذا التطبيق تنزلونه أما من سوق بلاي أو آب ستور. بعد ما تحملونه راح تطلع لكم هاي الواجهة، نختار منصة قدم، نضغط على التقديم على الدراسة الحكومية وندوس التالي. وراها نكتب الرقم الامتحاني والرقم السري. احب انوه على شغلة، انه الرقم السري مال التقديم يختلف عن كلمة السر او الرمز السر اللي مال النتائج. هذا تجيبونه الرقم السري خاص بالتقديم من المدرسة، تمام. وتضغطون تسجيل الدخول. بعد ما تضغطون على تسجيل الدخول راح يطلب منك رقم البطاقة الموحدة، وبدون البطاقة الموحدة ما راح تقدر تقدم. زين، هذا الرقم منين نجيبه؟ تجيبونه من صاير فوق الصورة مالتكم ويبدأ بتاريخ ميلادكم. بعد ما كتبنا الرقم الامتحاني ورجعنا هم نعيده بالحقل الجوة، نضغط ابدأ. راح يكتب لك جوة اسمك. هنا اذا انت قناة عامة فتقدم من خلال قناة عامة، اما اذا انت من ذوي الشهداء تقدم بالخانة الثانية، وما تقدر تقدم من ذوي الشهداء الا اذا عندك رقم القرار. هسه هذا الطالبة اللي راح نقدم لها هي من القناة العامة، فنضغط ابدأ. وراها ندوس التالي، كل التالي. هنا راح تطلع لك المعلومات مالتك، الاسم، مواليدك، اسم المدرسة مالتك، تأكد منها. بعدين تدوس التالي. راح تطلع لك هاي الواجهة اللي من خلالها راح تقدر تقدم. تضغط على اختر الكلية او المعهد، راح تطلع لك هاي الجامعات قدامكم، تمام، كل في العراق. ومن تضغط السهم راح تلقى الاقسام كل جامعة، تمام. شوف هاي الاقسام مثل ما جامعة المثنى، تمام. زين، تضغط انت هيك هذا الاختيار. خلينا نضغط صيدلة، بعدين خلينا نضغط مثلا اسنان. هسه انت مثلا اختاريت هيك، تريد تقدم خيار الثالث على الثاني، تضغط على السهم. طبيعي، كلش سهل عملية التقديم. الشغلة الثانية، مثلا خطأت تحذف خيار، تضغط اكس. طلاب العلمي انتم 50 اختيار اجباري، ومن ضمنها 10 معاهد، يعني ما يصير اقل من 10 معاهد. زين، طلاب الادبي 25 اختيار ومن ضمنها 10 معاهد. زين، انا ادبي اقدر اختار 50، نعم، بس اقل شيء شنو هو 25 اختيار. اما العلمي اجباري 50 اختيار، تمام. الطلاب اللي يسالون نقدر نختار 20 معهد عادي، 30 معهد عادي، بس اهم شيء شنو هو اقل شيء 10. اكو طلاب يقول لك انا معدلي ما اعرف شنو يقبل، يعني انا مثلا معدلي 80 90 99، يعني ما يعرف يرتب انسيابيته، تمام. فاللي ما يعرف يختار الكليات او ما يعرف يرتب انسيابيه، انا دا اقدم للطلاب والحمد لله مقدمين يمي كل المعدلات، سواء 100.4 ثاني على العراق، 99 60 70 80 علمي ادبي، كل المعدلات مقدمها. والفرق بيني وبين القنوات او المكاتب، يعني كل الاحترام للجميع، لكن اغلبهم يعتمدون فقط على معدلات العام، وهذا خطأ، لانه اصلا اكو اختلاف يعني واضح بين معدلات العام عن السنة، تمام. فانا شو اسوي؟ انا اسوي جرد كامل للكليات واقارنها باخر 9 سنين، واقول له للطالب هاي الاقسام اللي تفيدك حسب معدلك، تمام، والبيه المستقبل. فاللي يحب يحجز، رابط حسابي الشخصي في اول تعليق. سعر الاشتراك او الحجز 10، اما ماستر كارد او رصيد ابو ال10، تمام. رابط حسابي راح تلقونه في اول تعليق. بعد ما تختار ال50 اختيار تضغط التالي. راح تطلع المعلومات مالتك مثل ما تشوف، تأكيد المعلومات، تضغط تمام.
وهاي الخيارات اللي انت مختارها تتأكد من عدها. واخر شيء اكو شيء اسمه تأكيد الاختيارات، اكو تأكيد المعلومات وتأكيد الاختيارات، تضغط عليها تمام يصير لون اخضر، بعدين تدوس التالي، بعدين تكتب الرقم الامتحاني ورقم البطاقة الموحدة. بعد ما تكتب الرقم الامتحاني ورقم البطاقة الموحدة تضغط الانهاء، راح تطلع لك هاي الصح يعني تم تثبيت اختياراتك. عرض حالة الاستمارة تدوس، لازم هنا يطلع لك شيء اسمه مكتمل وهيجي انت مقدم. اتمنى لكم كل التوفيق والنجاح.